مرة أخرى مشاهدينا الكرام غنرحبوا بكم مرة أخرى والسلام عليكم. إفشاء السلام راه كيولد المحبة وكيولد الإخاء وكيدير طاقة إيجابية. إذا رجعنا لكم مرة أخرى من قلب مركز مفتاح وحلول أو جمعية دارنا اللي هي فعلا دارنا. معنا الأستاذة سميرة البقالي اللي عندها الجديد في قضية وليدات هيام. مرة أخرى كنبغيو نأكدوا لكم أن لا مركز مفتاح وحلول ولا المنظمة المغربية لحقوق الإنسان راه ما داروش شكايات باش أنه هيام تمشي للحبس، راه ماشي هما اللي صيفطوا هيام للحبس، راه بزاف ديال الناس عندهم واحد المغالطات كبيرة في دماغهم راه هما اللي صيفطوها للحبس، راه الأفعال الجرمية المنسوبة ليها هي اللي صيفطتها للحبس، لا هي لا الزوج ديالها، لا هي لا غيرها. إذن اليوم غادي نتكلموا على الحالة النفسية والصحية ديال وليدات هيام بحكم أن الأستاذة سميرة البقالي باقا متبعة الحالة ديال الوليدات، يعني هاد السيدة ماشي مشات دارت ديك التبليغ ديالها ودارت الشكاية ديالها بخصوص التعنيف ديال الأطفال ومني هيام تحكمات جات تكمشات وبركت وقالت ايوا صافي هادشي اللي بغيت، بغيتها تاخذ هذيك 4 سنين، بالعكس. شكرا للمتتبعين ديال شوف تيفي، شكرا للمتتبعين ديال جمعية مفتاح وحلول، شكرا لكل من ساهم في عتق الأطفال ديال هيام. فأنا اليوم كما كنوصل دائما داكشي اللي كيتقال واللي تيكون و la réalité، حنا ما كنخرفوش ما تنكذبوش. فإلا كنا كنقولوا حنا بغينا نحميو دوك الوليدات من داك العنف اللي كانت كيصدر من طرف الأم، فاليوم الوليدات باقي معنفين، باقي كيعيشوا العنف اللي عنفتهم الأم والقنوات، وهذا نداء للقنوات، كفى التعليقات، كفى من داك التعليقات. انا كنت كنشوف داك الشيء كيعيروا ريان، كفى من داك الشيء اللي درتو الوليدات، كفى من داك الشيء اللي درتو دوك الوليدات. راه هيام كانت بوحدها كتصور، ما كانش مشكل، ما كان حتى واحد غادي يتحرك شغلها هذاك. كانت رشيده دير بالجسد ديالها اللي بغات، تسب اللي بغات، دير اللي بغات، ولكن نهار راه كاينه الدوله تكلف بها، نهار بدات كتعنف الاطفال، هذيك ولات مسؤوليتنا حنا، مسؤوليتنا جميعا، مسؤوليتكم حتى نتوما كذلك، مسؤوليه الصحافه، مسؤوليه كل من شاهد ذاك العنف في ال live كان خاصو يتحرك. حنا ما محتاجينش ال buzz، ما محتاجينش، حنا ما عندناش قنوات، حنا مجتمع مدني اختارينا نشتغلوا على الاطفال والنساء اللي كيتعنفوا فقط. ما كنصيفطوا حد للحبس، ما كنخرجوا حد من الحبس، حنا كنبلغوا. لحقاش الجهات المختصه ما مسالياش باش تبقى جالسه كتتفرج في ال live او تشوف هي ماش دارت او فرتلانه اش دار. حنا كمجتمع مدني عندنا كما كنقولوا تنكررها اللجنه اللي هي تاسست اللي كتخدم على العنف ضد الاطفال. فوصلنا داكشي اللي كانوا تيعيشوا دوك الاطفال، فدرنا بلغنا فقط، حنا بلغنا والجهات المختصه المسؤولين هما اللي كيشوفوا الفصول اللي غيتبعوا هاد السيده فيها. بما ان السيده يعني في التقديم ولا في الجلسه راه كانت كتقول اننا effectivement هي دارت داكشي، دارت داكشي، علاش دارت داكشي؟ دارتو قالت لك لان باش يعني تكسب المشاهدات، ال vues، تزيد في المشاهدات. نعم هي ربحات الفلوس وربحوا معاها، ربحوا بها ديك العصابه اللي كنهضروا عليها. ديك العصابه كلها ربحات بها، اللي ما كانتش كتحرك ساكنه، اللي كتشوف الوليدات. علاش غتحرك؟ انا راه شفت واحد الفيديو، شفت واحد الفيديو مدام سميره. لا خليني نكمل لك. علاش غادي يتحركوا؟ هما كيتاجروا كيدخلوا بها الفلوس، راه هي براسها كانت كتقولها في ال live، كتقول كيصوروا بيا الفلوس، كتقولها تصوروا بيا الفلوس. واحد الفيديو ما كانش كتقول لك، نوضح لك واحد des lives اللي وقفنا عليهم، كتقول لك انا ما قارياش وما فاهماش، ما نبلوكي هذا ونبلوكي هذا وندير je sais pas في داك les termes ديالهم ديال السوشيال ميديا. فخلاتهم هي وبعدا كاين اللي كيدعمها وتيقول لها ديري هذه وفعلي هذه وتعري وسبي وديري. انا راه الاطفال، انا داكشي اللي سمعت داكشي خطير، خطير جدا. يعني حتى واحد خطر جدا، واحد الفيديو اللي كتقطع فيه الكتوبه اللي ما غنقدرش نقول داكشي اللي تقال، داكشي تقرير بوحديتو جديد، هذا تقرير جديد، هذاك الشيء اللي ما حد الطبيبه النفسانيه كتبع معاه وما تيخرجوا داكشي، ما حدهم ارتاحوا ولاو تيخرجوا، ارتاحوا ولاو تيخرجوا داكشي كاع، داكشي اللي كانوا كيتعرضوا ليه، تعرضوا ليه ولاو كيعاودوه بالتفصيل. داكشي خطير، داكشي ما داكشي. دابا نقول لك واحد القضية، ما نهضروش داك في les détails parce que ماشي من حقنا نهضروا في داك les détails، ولكن اللي انا اليوم فاطمة الزهراء كاين نداء ديال الاطفال ديال هيام، الاطفال ديال هيام. هذا نداء انا كنقول لكم في المنبر ديالكم، وغادي نزيدوا في المنبر الاخر. وطلبوا منك انك توصليه. وطلبوه مني انني نوصله، وطلبوه مني كتابي. هادشي كلشي غيتبل، يعني كلشي غادي يوصل عند الوكيل العام، وكيل الملك، السلطات المعنيه. فالنداء ديال وليدات هيام منا حنا كمجتمع اللي نقدناهم من الام ديالهم وتيشكرونا تيطلبوا، وانا كنسطر عليه وراه c'est important، كيطلبوا باش ما يبقاوش في اليوتيوب، الصور ديالهم ما بقاش كيروجوا، الاسماء ديالهم ما بقاش كيروجوا. هذا نداء انا مدام قال. حنا كانت كتعيا فينا صوروني انا ولادي وما كناش. الله يعطيكم الصحة. كتعيا فينا. نداء دابا راه ياك نتوما بقاو فيكم الاطفال، اللي بقى فيه الاطفال، انا كنهضر مع الناس اللي بقاو فيهم الاطفال، اللي بقى فيه الوليد، اللي بقى فيه البنيته، وتيقول لك هذا دارت لهم ودارت لهم وهذا، راه كلمات كانت الام كتقولهم، راه هذاك الشيء دمروا الوليد. قال كان تيضرني قلبي حيت كتقول لي تيعايروني وتيقولوا لي انت ماشي راجل. نعم. انت مثلي. فخبرت ديك الكلمة مثلي باقا اليوم كتبتها لي مراة في التعليق، كتاكل في الوليد دابا حاليا. مراة كتبت لي في التعليق، شنو كتبت لي؟ المدارس فاطمة زعما نقول لك خلي داك الشيء في التعليق، ما كيهمنيش غيكتبوا في التعليق، راه داكشي اللي ضرو في خاطرو. شوفي اللي كتب في التعاليق واللي شهر بهم، اقسم لك بالله العلي العظيم اللي شكايات محطوطين. قالت له وحده انت داير بحال المراة القارحه، بحال هكا المنابر ريان، بحال شي مراة. انا عاقل على داك ال commentaire. ودخلت ولقيت السيدة بعقلها وكاتبه له وريان وليتي بحال ديك المراة القارحه، مراة قد جداه دايرة راسها في طفل عنده 10 سنوات ولا 12 سنة، كتقول وليتي بحال المراة القارحه. واش هذا في نظرك ماشي عنف ضد الاطفال؟ دابا عنفاتهم الام، دارت اللي عليها راه متابعه. ايوا هذوك اللي كيعنفوا دابا حنا ما غنتابعوش، غادي نتابعوهم اللي كيتنمروا عليهم، كنتابعوهم. والشكايات اليوم بالضبط، اليوم راه كيتحطوا عند وكيل الملك، اليوم شكايات كتحطوا عند وكيل العام بالتشهير. alors هذا الاخر ليكم. والمدارس بلاتي انا جايك، كاين ملف اللي هو فيه واحد العديد ديال القنوات، عديد ديال القنوات اللي تخادوا الصور ديال الاطفال عندهم في القنوات، اللي هضروا على الاطفال، اللي من بعد ما تعتقلت الام وباقي كيروجوا، وباقي كيروجوا الفيديوهات ديال الاطفال. اقسم لكم بالله العلي العظيم فاطمة الزهراء، عرفتي هادشي راه ما كنخوضوش الخرافات، راه ما كنخرجوا حنا الاعلان حتى كتكون داكشي كاين وغادي يكون. فلهذا انا كنستعطفكم، كنترجاكم، حبسوا من هذه المهزلة، حبسوا من تعنيف هاد الاطفال. OK، هذه الاولى. ثانيا واللي انا كنقولها وتنكررها لكم، الله يعطيكم الستر، اللي كيبغي هيام وبغى هيام تخرج من الحبس، بغى ديك العقوبة تنقص ليها، كونوا رحيمون بالاطفال ديالها. لحقاش انا تواصلوا معايا ناس طلبوا مني التنازل، وتطلب التنازل للجمعية داخل القاعة. نعم. ياك حاضره استاذه؟ حاضره. فحتى واحد ما كيلوي الدرع ديال الجمعية والمدام بقاي، ولو السما تنزل مع الارض ما كاينش اللي يلوي لنا الدرع ديالنا. فحنا كاينين اطفال معنفون، فالقضاء خدا الطريق ديالو والمجرى ديالو كما ينبغي. فحنا ما كنديروش التنازلات، جمعيتنا ما كتساومش. تواصلوا معك يوتيوبرزات من خارج ارض الوطن، وديري التنازل، ديري التنازل استاذه مضاربة معاها. لا بلاتي، وراه كاين داكشي تسجيل كلشي تحط عند وكيل العام، انت مضاربة معاها. فما يمكنش حنا كجمعية كنشتغلوا بالتنسيق مع الخلية ديال العنف ضد الاطفال وندير تنازل، ندير تنازل. وداكشي اللي وقع للاطفال، داكشي اللي وقع للاطفال، اللي باقي تيوقع للاطفال دابا حاليا، باقي الاطفال. فاطمة الزهراء، وهذه هي الخطيرة. فاطمة الزهراء.